السلام عليكم متابعينا وفياء، مرحبا بكم في محل جلال الديكور. امي الحبيبة، خالتي العزيزة، خالتي مدام جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو تاع اليوم حيكون في عالم الديكور. حنديرو فيديو spécial les portes aiguilles. كما راكم تشوفوا portes aiguilles عودنا وفرنا منها جميع الالوان المتوفرة في محلاتنا. على كل حال هاي ليك، كاين ابيض، marron foncé، marron clair، كاين الاحمر، كاين اسود، بزاف les couleurs. هاي ليك، الله يبارك ما شاء الله. هذه باش اعلمكم فقط انها زادت في السعر تاعها، ملي كانت دير 340 ولا دير 360 الف. تعرفوا على واش؟ la matière هذه زادت، زادوا لنا، زدنا في السعر. هاو لازم الله فوق طاقتنا، كل ما تزيد حاجة لازم نزيدو فيها هكا ونعلموا زبائننا الكرام باللي ها واش كاين تغيير. متابعينا اوفياء، جميع الالوان متوفرة، عاودنا وفرناها. هذيك les couleurs كامل متواجدين. marron كاين، marron كيما هكذا، كاين كيما هكذا، كاين في الاسود، كاين في البيج كيما هكذا، كاين في الابيض هذيك، كاين في الاحمر، كاين في الاسود، باغي اسود، كاين بزاف des couleurs. هذيك les couleurs كامل متوفرة. السعر تاعها 360 الف. متابعين اوفياء، وشكرا حسن المتابعة. اخر، مع السلامة.